طب انت كده بتاع فلوس؟ اه يعني انت ما بتحبش بابا اللي عشان فلوس؟ ما بحبك بداش روحي سيبني لازم 50 جنيه لا يا انا سيبني ايدك من عليا ليه عشان ايدي؟ مش انت ابني؟ سيبني لازم 50 جنيه لا يا عم سيبني ايدك من عليا ليه اشيل ايدي مش انت ابني ايه تعملها بقى؟ ما بتحبهاش عشان خاطر ما بتعملكش حاجه؟ اه حلو قوي يعني احبكم انتم الثلاثه ببلاش؟ يعني ايه انت لازم تحب حد بفلوس؟ اه ازاي يعني تحب حد بفلوس؟ مين اللي علمك الحاجة الوحشة دي؟ أنا اللي بقى أنا اللي علمت لك وبس يلا تخش لا بس أنت ما ينفعش تحب حد عشان خاطر بيديك فلوس الحب ما ليه؟ أما يحبك ببلاش؟ لا لا العيال كلها بيحبوا ماما عشان ايه؟ عشان كل يوم بيجيبوا لهم لعبة سؤال بقى طب بص بقى هو أنا ليه بحبك؟ أنت اديتني فلوس؟ أنا بحب هتسيبني أدام أنت وحي سيبني لازم 50 جنيه أيوة أنا ليه بحبك؟ ليه بحبك وأنت شيل إيدك من عليا ليه؟ مش أنا بحبك؟ ليه انا بحب ما تخافش وعد مختلف ايوه انت ليه مصمم تاخد الحاجه الوحشه ليه مصمم تبقى انا كده غلط غلط انا كده لا ما ينفعش انا كده ما هي ماما كانت انا كده يا انا ماما انا كده ليه كده لا لازم تبقى حلو انا كده طب انت كده بتاع فلوس اه يعني انت ما بتحبش بابا اللي عشان فلوس ما بحبك بدراش مش كده ماما كانت بتعمل زيك كده بس بص ماما بص ماما كانت بتعمل زيك كده تقعد تقول لي هات فلوس يا اما اقعد معاك فلوس يا اما احبك هات فلوس يا اما زهقت منك ما انت كده هتبقى وحش وهزهق منك واسيبك زي ما شفت معاك اه ما انت كده هتبقى وحش وطول ما انت وحش انا هسيبك احنا مش هنعمل حاجه خالص وانا مش عايز اعرف طول ما انت قليل الادب مش عايز اعرف طب مش هديك 50 جنيه 50 جنيه ولا اللي اخدها بنفسي ولا انا اللي اخدها بنفسي طب انا هقول لك على حاجه احلى عيب وعه عيب بابا ما يتعملش معاه كده بص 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 روح امي روح امي جده اللي رباك قول له يا بابا انت جده انت ربيتني تربيه ان شاء الله